المغرب يقرر وقف استيراد الأبقار من بريطانيا وإيرلندا الشمالية لاكتشاف حالة إصابة بجنون البقر. قررت إدارة الجمارك والضرائب غير المباشرة في المغرب وقف استيراد الأبقار البريطانية ولحومها بعد اكتشاف حالة إصابة بجنون البقر في المملكة المتحدة، وسيدخل الإجراء حيز التنفيذ في الأول من يناير الجاري، ويستمر سريانه لمدة عام وفق ما ورد في نشرة قائمة المنتجات التي لم يتم استيرادها إلى المغرب في عام 2023. واتخذت وزارة الفلاحة والصيد البحري والتنمية القروية قرار وقف استيراد الأبقار من بريطانيا بسبب الوضع الصحي للماشية في المملكة المتحدة وإيرلندا الشمالية، حيث ينتشر مرض جنون البقر. يأتي القرار بعد شهرين من قرار آخر يقضي بمنع بيع الأبقار للذبح، رغم مطالبة عدد من أعضاء مجلس النواب بالتراجع عن القرار الحكومي من أجل الحفاظ على الأبقار الحلوب في ظل الأزمة التي يعرفها القطاع بسبب الجفاف. وسجل النواب المنتمون لمختلف الفرق النيابية خلال جلسة الأسئلة الشفوية أن القرار الذي جاء مفاجئا خلف صدمة كبيرة لدى الفلاحين، لا سيما الصغار منهم الذين وجدوا أنفسهم في أوضاع صعبة بعد أشهر من تسمين الأبقار الذي كلفهم غاليا في ظل ارتفاع أثمان الأعلاف. وأثار القرار مخاوف بأن يساهم منع بيع أبقار التسمين في الأسواق في الدفع إلى انتشار الذبح السري في مختلف جهات المملكة. المصدر: تم نشر هذا الخبر بجريدة المغرب اليوم بيوم 10 من يناير 2023.